أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون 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 وما هو إلا ذكر للعالمين وما هو إلا ذكر للعالمين وما هو إلا ذكر للعالمين. أعوذ بالله
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ولنبلونكم بشيء من الخوف ولنبلونكم بشيء من الخوف ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله ألا إن أولياء الله ألا إن أولياء الله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم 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 ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. يا عباد لا خوف عليكم اليوم. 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 يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون ولا أنتم تحزنون ولا أنتم تحزنون ولا أنتم تحزنون. يا عباد لا خوف عليكم اليوم. يا عباد لا خوف عليكم اليوم. يا عباد لا خوف عليكم. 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 يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين قالوا ربنا الله إن الذين قالوا ربنا
ربنا الله إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم فلا خوف عليهم فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل اهبطوا منها جميعا قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون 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 فلا خوف عليهم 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 ولا هم يحزنون قال خذها ولا تخف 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 سنعيدها سيرتها الأولى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف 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 إنك أنت الأعلى
إنك أنت الأعلى إنك أنت الأعلى إنك أنت الأعلى إنك أنت الأعلى إنك أنت الأعلى إنك أنت الأعلى إنك أنت الأعلى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحل عقدة للخوف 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 والفزع بسم الله تحل عقدة للخوف والفزع بسم الله تحل عقدة للخوف بسم الله تفك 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 كل عقدة للخوف بسم الله تحل عقدة للخوف والفزع بسم الله تفك كل عقدة للخوف على القلوب بسم الله تفك عقدة للخوف على القلوب بسم الله تفك عقدة للقلوب بسم الله تفك عقدة للخوف على القلوب بسم الله تفك عقدة للخوف على القلوب بسم الله تفك عقدة للخوف على القلوب بسم الله تفك عقدة بسم الله تفك عقدة بسم الله تفك عقدة بسم الله تفك عقدة بسم الله تفك كل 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 عقدة في الدماغ بسم الله تفك كل عقدة بسم الله تفك كل عقدة في الدماغ بسم الله تفك كل عقدة في الدماغ بسم الله تفك كل عقدة في الدماغ بسم الله تفك كل عقدة في الرأس بسم الله تفك كل عقدة في الرأس بسم الله تفك كل عقدة في الرأس بسم الله تفك كل عقدة في القلوب بسم الله تفك كل عقدة على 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 القلوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف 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 وآمنهم من خوف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. آمين يا رب العالمين. صدق الله العظيم.